السلام عليكم اخوتي الحباب، صباح الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس اخوتي؟ الحمد لله. الله يطول عمركم، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم صحيحتكم، الله يعطيكم منين تعطيو، والله يوسع رزقكم، والله ينجح لكم وليداتكم. وهاد الامتحانات يا ربي يا ربي، وهاد الايام اللي مقبولة ديال الخير وديال التيسير، يا ربي تفتح عليكم بيبان ديال الخير، يا ربي تيسر امركم، يا ربي تسهل عليكم. الله يرحم لكم الوالدين، والله يجازيكم بخير، والله يفتحها عليكم، الله يحفظكم اخوتي، يا ربي تستركم ويا ربي تحفظكم اخوتي. شحال من واحد اخوتي عيط ليا ويقول لي سيري هزيه وحطيه في باب السبيطار وخليه، حطيه في باب السبيطار وجيبي شوف تيفي وديري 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 وديري. اخوتي العزاز، انا شحال عيطت لمن واحد يجي غير يساعدني، كيقول لك واخا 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 واخا، وما كيجي حتى واحد. ما بدالك نهز ولدي ونحطو حدا السبيطار ونخليه. كي غادي ندير ليه اخوتي؟ كي غادي ندير ليه؟ ما نقدرش ندير هذاك الشيء، ما نقدرش. انا تنطلب الله تبارك وتعالى، وتنطلب المحسنين والوجوه بحالكم اللي تيخافوا الله وتيعرفوا بينهم وبين الله، وهما اللي كنطلبهم وكنرغبهم. وانا كنطلبكم اخوتي، الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير، ما تخلوش على وليدي، ما تخلوش على الكبيده اللي عندي والده لي دوك الوليدات. الله يجازيكم بخير، الله يسهل عليكم، الله يرحم لكم الوالدين. ولدي نهار على نهار كيطيح، الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. وجه الله ما هي في وجه حتى شي واحد، ما في وجهي انا، ما في وجه حتى واحد، وجه الله دوك الوليدات اللي صغار. يا ربي ترحم لكم الوالدين، يا ربي تسهل عليكم، يا ربي تحفظكم. اخوتي رانا عييت ورانا تقهرت، انا ما حيلتي للزوج ديالي. نتوما اخوتي عارفين المرض وعارفين التكاليف ديالو اشنا هي، عارفين كلشي. هو براسو ولا كيقول لي مصطفى ما بقيت بغيت لا دواء لا والو، شوفي في المحسنين. كنقول ليه لا ما يمكنش، انت راه ما يمكنش نهار يفوتك، راه ما يمكنش، نهار يفوتك راه ما يمكنش. الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم، الله يحفظكم، الله يرحم لكم الوالدين. ومصطفى خوتي تقاد عليه الدواء، واش قال لي؟ قال لي راني شربت، وواحد الكرتونه حداه، ها هو قال لي راني شربت. ملي جيت نقلب لقيته مقاد، قلت ليه علاش مصطفى؟ قلت ليه قال لي شنو غديري، شنو غديري؟ قال لي ما قدرتش انا، قال لي سامح في راسي. قلت ليه ما يمكنش، انت بديتي شوية شوية وتسمح في راسك، ما يمكنش. انا كنتقاتل عليهم بجوج. الله يسهل عليكم اخوتي. انا اللي بغى يعاير يعاير، انا من دوك الناس اللي كيعايروني ما كنديرش لهم فيديوهات، دوك الناس اللي كيعيطوا عليا ويقولوا الكلام الخايب ما كنديرش لهم فيديوهات، كنديرهم للناس اللي كيحبوا الله وكيخافوا الله وبينهم وبين الله وباغيين الجنة وباغيين حسن الخاتمة، هما اللي تندير معاهم فيديوهات، هما اللي كنطلبهم كنقول لهم اخواتي تفرجوا فيا وطلعوا لي الفيديو، ربما يشوفني شي واحد اخر. انا اخوتي الناس اللي كتفرج فيا راكم كتشوفوا اخوتي الفيديو كاع ما كيطلع، ما كيفوتش ليا 4000 5000، بعد الخطرة غا 2000، بعد الخطرة غا 3000. شكون غادي يشوف؟ كيشوفوني الناس ديالي اللي موالفين يتفرجوا فيا، هما اللي تيشوفوني، والناس ديالي اللي كيتفرجوا فيا دراوش وعلى قدهم، عرفتهم كيتقطعوا من جهتي، ولكن ما عندهم ما يديروا ليا مساكن، ما عندهم ما يديروا ليا. خوتي تفرجوا ليا في الفيديوهات ويلوح واحد يلوح واحد ويبارطاجيو، ربما يطلع ويشوفني شي واحد ويعاونني. الله يسهل عليكم، الله يعطيكم العوين، يا ربي تفتح عليكم، يا ربي ونطلع هاد النهار وطلع هاد الوقت وميسر الامور، يا ربي تيسرها عليا واللي بحالي واللي كثر مني واللي ضعف مني، يا ربي. انا تنطلب الله وكنطلبكم اخوتي، انا اخوتي باقا تنطلب فيكم، الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم. ما حيلتي اخوتي، قولوا لي كي غندير باش انا اخوتي غنقدم، قولوا لي فين غنمشي ونخلي هاد المرضى. تيقول لي سيري تخدمي، اقول لي اخوتي واش نقدر انا؟ فين غنخدم اخوتي؟ انا غيخدموني في شي شركة، الا خدموني غنخدم. كنخدم في ال ménage. هادشي اللي كاين اخوتي، هادي هي الخدمة. وإلا بغاني شي واحد نمشي نسوس ليه ولا شي حاجة راني نمشي ويتهلا فيا نمشي. انا كيشوفوني الناس كاين حتى مشكل على الراس والعين. ونوال اللي تيقولها بحال هكاك، نوال مريضه ما تقدرش اخوتي، عندها داك فقر الدم الخايب وباقا يلاه دايرة ديك العملية على المعدة، ما تقدرش مسكينه عايشه بالدواء ومكتئبه. فين تمشي؟ تمشي تلاح ليا من شي شرجه، ويلا مقابله محسن دير لي les couches وتدبدب مع دوك الوليدات، وانا مقابله هكا مقابله هكا مقابله هكا. اخوتي الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم، الله يجازيكم بخير، الله يفتح عليكم، الله يعطيكم فين تعطيو. شوفوا فينا الوجه الله الكريم المحيب المعين. يا ربي راه اللي عطى شي حاجة اخوتي راه ما كتضيعش ليه، راه اللي عطى شي حاجة كيخلفها ليه الله وبلا ما يحس. والله اخوتي حتى كتخلف وكتحيد بزاف ديال الحوايج. الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما نويتو في خاطركم، الله يحفظ لكم وليداتكم، الله ينجحهم، الله يبعد عليكم الابتلاء الخايب، الله يبعد عليكم على وليداتكم رفقاء السوء. يا ربي تحفظ لكم وليداتكم وتنجحهم وتشوفوهم كما بغيتو. ويا ربي اللي ميت ليه شي واحد الله يرحم ليه الوالدين، واللي ميت ليه شي خيات الله يرحمهم، واللي باقي حيين يا ربي يزيد في العمر ديالهم. ويا ربي اللي ما كتولدش يا ربي وهاد الايام المباركة يا ربي تحليها حزامها بلا ما تحس بلا ما تضم. يا ربي الله يرحم لكم الوالدين. حسبوني ميمتكم، حسبوني خالتكم، حسبوني كيما بغيتو اخوتي. الله يعطيكم الستر. شوفوا في داك الراجل وفي داك الولد، انا اخوتي ما خداماش، ما عنديش ولاد اليومين، هادشي اللي عطا الله اخوتي. راير باقي صغير ورا يلا مسكين عندهم باقي صغير، راير ادم باقي صغار. انا خوتي اللي كنجري مع الوقت، كاين تا واحد مشيوكم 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 ونجيب ليهم ونوجهو بحالكم اخوتي. الا حن كيحن شي واحد اخوتي، وانا كنطلب الله يعطف عليا القلوب، الله يسهل عليكم، الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. انا خوتي واحله مع الوقت، واحله مع الكرا، واحله مع المصاريف. عاد زادني المرض اخوتي ديال هاد الجوج كندير ليهم غندير خوتي. الله يرحم لكم الوالدين، الله يفتحها عليكم، الله يجازيكم بخير. شوفوا فينا الوجه الله، ما هي الوجه حتى شي واحد. يا ربي يشوفني شي واحد ويوقف معايا، يا ربي يشوفني شي محسن ويوقف معايا، يا ربي يشوفني شي محسن ويوقف معايا، يا ربي تشوفني شي محسن وتوقف معايا. يا ربي تفتح عليكم، يا ربي تيسر امركم، يا ربي تعطيكم تيغنيكم، يا ربي بقول لا اله الا الله محمد رسول الله. والله كيقول كن فيكون، وربي غادي يقول كن فيكون، وربي غادي يجي واحد النهار اللي غيسر لي امري، وغيجي شي واحد اللي غيفك هذاك الولد، غيجي شي واحد يفك هذاك الولد يديه للسبيطار. الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. يا ربي تكون لنا عوين ونصيره معين وظاهره يا ربي لينا ولجميع المسلمين. الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم. كنطلبوكم ونرغبوكم ونطلبوا التراب اللي كتمشيو عليه. الله يسهل عليكم. اللي سمع عيط الله ما يدوزهاش، عيط الله غالية بزاف اخوتي. وبسلامه عليكم وسامحوا لي.